ايش اسمك؟ ايش اسمك؟ انا اسمي زكريا خشبي. من اين يا زكريا؟ من حلب. شو صار لك عم تخدم؟ صار لي شهرين. وانتي؟ صار لي سنة واربع اشهر. سنة واربع اشهر؟ مع سنة مع السجن المركزي، مع الشرطة العسكرية انحبست فيها. وين مسكوكم الابطال؟ علي صوتك. مسكونا الابطال الثوار. ايه. مسكونا بجبهة حميرة. جبهة حميرة، وانت كمان كنت معه؟ ايه نعم. طيب هلا وجهه كلمة لبشار الاسد اللي انتم عم تدافعوا عنه، يعني هلا بشار ايش بقى بده يفيدكم بأشو؟ للكلب اللي يا كلب. اشو اشو؟ العساكر اللي مثلك، العساكر اللي معك هلا في خان طومان، ايش بتقول لهم؟ ايش بتقول لهم؟ انا بقول للعساكر كلهم ايه؟ يلجوا لربهم ويسلموا حالهم. ايه. ومش بلا ما يصير رابطهم دم ويصير فيهم مثل ما صار فيني. ايوه، وانتي؟ بقول للرفقات يجوا يسلموا حالهم، إيه؟ لانه بشار الاسد ما راح ينفعهم. ايه. هلا نفعكم انتم بشار الاسد، نفعكم شيء؟ لا. طيب روسيا؟ لا. ايران؟ لا. ما نفعكم اي بني ادم ما؟ اللي ذكرهم بشار وروسيا وايران والصين وهذول كلياتهم هن اقوى ولا الله عز وجل اقوى؟ لا الله. طيب اذا الله اقوى. طيب ليش لك اذا الله اقوى ليش عم تشدوا معهم؟ طيب اذا الله اقوى، اذا الله اقوى، طيب ليش لك عم تقاتلوا معهم ليش؟ ليش لك عم تقاتلوا معهم ليش؟ ها؟ انت ابوك وين مات ابوك؟ بأشو مات ابوك؟ ابوك بأشو مات؟ انت بأشو مات ابوك؟ ابوي مات ببرميل. برميل من النظام. برميل من النظام. طيب شلون عم تخدم لك عند النظام؟ انا سحبوني احتياط من المدينة. ليه؟ صار لي عندي خدمة شهرين. ايه. وعندي اللي دخلوا الثوار على منطقة حميرة. إيه؟ سلمت حالي لهم. سلمت حالك تسليم يعني؟ إيه؟ يعني الشباب ما كعشوا كاش؟ لا انا سلمت حالي. سلمت حالك تسليم. في ارض المعركة، في ارض المعركة سلمت حالك. تعرف حالك اين فصيل جيش الفتح، جيش الفتح، مو جيش الفتح اللي مسكك؟ جند الاقصى، جيش الفتح. جند الاقصى، جيش الاسلام. جيش الاسلام؟ انا اسلام. ما شايف العلم مش مكتوب عليه؟ طبعا. معلش. طيب ايش بتقول لا، ايش بتقول لاهلك؟ ايش بتقولوا لاهلكم؟ ايش بتقولوا لاهلكم؟ يعني هلا انتم رايحين على الموت، ايش بتقولوا لاهلكم؟ سامحونا. عم يصوروا، عم يصوروا لك، عم يصوروا. ايش يسويكم؟ سامحونا لانه كنا مع النظام. طيب هلا انت قتلت عالم، قتلت اطفال، قتلت مدنيين، شلون طيب اهلهم بدهم يسامحوكم؟ انا الحمد لله ما قتلت، انا كنت بالسجن محبوس، طلعوني. انا كنت بالسجن، بس بنصح رفقاتي لا يشتغلوا مع الاسد. طيب وجه رسالة لابوك، لابوك وجه له رسالة. بابا ادعي لي انت وامي، ديروا بالكم على حالكم. كنت عم تحمي الوطن ما؟ وانا بالعتم هون. كنت عم تحمي الوطن مو هيك؟ مو كنت عم لك ايش عم بتقول ايه؟ كنت عم تحمي الوطن؟ تحمي الوطن. ما عم تحمي الوطن. لك ليش عم تقاتل انت مع بشار؟ لك اين قوي؟ ليش لك انا ما رحت مع بشار ليش؟ ليش انت رحتوا معه؟ ليش نحن ما رحنا؟ انا كنت بالسجن. هل تعلم انه امبارح انتم شهداء؟ والله العظيم بينبكى عليهم دم. انا كنت بالسجن محبوس. ايه. ايه. انا كنت بالسجن. وانتي؟ انت اللي محبوس. انت ايش بتقول لابوك؟ لو وقت ما طلع السجن تمسك البارودي. ها؟ ابوك مات ببرميل. ابوك ايش بتقول لامك؟ والله لو مسك البارودي.